طبعا اليوم يا اخوان راح اشترينا هذا السلاح الخايس المعفن اللي ما من امه فايدة، والمفروض ما اصلا ما اخذه، بس يلا عادي يا اخوان راح نجربه بالساحة. يمكن ما موجود، لحظة، ميات السلاح. طبعا كل شي ما مسوي بيه، حط على ال scope مبينة هي يا اخوان. ما راح نطور هذا السلاح، ما اعتقد يا اخوان. يلا نبلش ال game. ما راح نطوره، ما يحتاج، ما احس مو حلو اصلا، ليش نصرف؟ ايه. Has just been turned. يا اخوان لازم نجيب kill. شوف إيدك. يا اخوان Red team. حتى Reloading. Killing spree. Cover me. بس واحد، بس واحد. Oh my God, oh my God. Reloading. احتراف. The blue team's streak has just been put to an end. حلو، لا لا لا، نأتي نسلم عليكم. اطلع بروح ابوي. ويني؟ شوفوا اقوى لاعب بالعالم يواجه رايدن. Is about to win. Cover me. يا اخوان عندي فكرة. Reloading. شوي، تعالوا. طبعا يا اخوان فزنا بالمباراة، والنت كان 0 0.0.0. قصدي يا اخوان انا نسيت اسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا مقطع جديد وحلقة جديدة من لعبة. هنا وصلنا لكم نهاية المقطع، لا تنسون زر ال like والاشتراك. سلام.